ذكرى للحسين. وقليت نية ظنيت يمشي بلي وين، هم عرفتك من قلت خويا، قلت لك انا وياك ورجالي جفيل بيت ويا الزمن ناقة يقودها. انت ايش قلت لي؟ قلت للعباس، انا ايش رديت عليك؟ قلت عباس، ما قلت عباس عنا يا بديل ذاخر الهاليوم حماي الدخيل. وفعلا من جاني اجا ودق صدره وقال انا يا الجفيل. ايش قال لي؟ يلا قومي، وانا قمت بزودها، بزود حميته قمت، بزود شخصيته قمت. وين اخوي؟ وانا اللي كل ساعة يجي للظان، وانا اللي كل ساعة يجي عد الهودجي، كل ساعة يا زينب يجي، بس قولي.